السلام عليكم شباب. اليوم عندنا لينوفو جي 570 مثل ما تشوفون، موديلها 293. لينوفو بي 570 293. طبعا المشكلة انه تربطها على الشاحنة ما تنطي اي يعني ردة فعل. مثل ما تشوف لابتوب ساكتة نهائيا، ماكو اي ضوء، ماكو اي شي. خلينا نفحص الشاحنة. شاحنة سليمة مثل ما تشوفون، 21 فولت. شاحنة سليمة. خلينا نشيك قاعدة الشحن قبل ما نفتحها. طبعا قبل ما تفتح الحاسبة تقدر تفحص الحالات اللي مثل هاي. عشان تفحصها تربط أرضي بهالطريقة هاي. خلي نشوفكم طريقة التأكد من انه الحاسبة من السوكت لو لا. حط الباور سبلاي على وضع الجرس او وضع الدايود. تجي تاخذ أرضي مع أرضي. الأرضي صغلان، الأرضي سليم. تاخذ أرضي مع الموجب. خلي دائما الطرف السالب من جهة الحار هنا. تربط على البن الوسطي. نشوف ينطي اومية لو لا. مثل ما تشوفون اذا تلاحظون على الفولت ميتر اكو اومية. اذا الحار والبارد او الزائد والناقص اثنينهم سليمين، معناته عندنا مشكلة بالبورد. خلينا نفتحها ونتأكد من اشكاليته. بسم الله. قبل ما نرفع القبض مرات البايز يجمد. هذا بطارية البايز مكشوفة. خلينا نرفع البايز من هنا. ترفع بطارية البايز، صفر بايز، بسم الله. خلينا نشيك، بسم الله. ركز طلع سويتش البايز بس. نربطها، شغل. ايضا ماكو اي نتيجة مثل ما تشوفون. هاي الاضوية الليد ماكو لا ضوء باور ولا ضوء تشغيل نهائيا. راح نحتاج المنفذ مال الشحن. خلينا نطلعه. شوف التصميم السخيف. عامل هذا الحديد مثبته على الكبر، وحاصر بيه السوكت. عارف السوكت ما ممكن انه يخرب يعني. هاي الأجزاء ما راح نحتاجها. خلينا نجي نشتغل على البورد. نشيك الفولتيات ماله. بسم الله. يعني
مثل ما تشوفون الشباب لا اكو سوائل مطشوشة، لا اكو حرق واضح على البورد، فهذا شوية يمكن راح يتعب من البورد. شباب الفولتية عبارة عن المذر بورد، بس اذا تشوفون مثل ما تلاحظون هاي الباور سبلايات الصغار، يعني دوائر التغذية كلها عدا هذا دائرة التغذية الوحيدة مال الشحن اللي شغالة وشغالة بفولت خطأ. شوف مثلا عندنا هذول الدوائر المفروض دوائر 3.3 ودوائر 5 كلها ما تشتغل نهائيا، ماكو فولت عليهم. هاي الكويلات المفروض اذا كان سليم البورد تلقي على على كويلات متقاربة، تلقي فولتية 3.3 اللي هي تغذي لك الاي او تشيب، تغذي لك البايوز، وتخرج لك على زر التشغيل 3.3 فولت. هاي ما موجودة الفولتيات، هذول الفولتيات يكونون بوضع الستاند باي، يعني حتى لو كانت الحاسبة ما مشتغلة يعني المفروض تلقيهم على البورد. انا ما لقيتهم هذول نهائيا. فعلى اكثر الله اعلم عندنا منظم الفولتيات مال 5 فولت وال 3.3 فولت بإشكالية، لأنه عادة يكونون اثنينهم على فرد اي سي. خلينا ندور عليه ونشوف هسه بننقيه. طبعا اكو مثل حرارة بسيطة بهالمكان هالشكل، هذا احس بدفو بهاي المنطقة. والاي سي اعتقد هنا صاير جو هذا العازل. خلينا نرفع كارت الواي فاي، نرفع لها الحماية هنا. اعتقد هذا الاي سي المنظم مال 5 فولت و 3.3 فولت. خلينا نتأكد من سلامته. ثلاثة بوينت ثلاثة طالعة من الاي سي شباب مثل ما تشوفون. والخمسة فولت ايضا طالعة من الاي سي. اذا المنظم الله اعلم سليم. مثل ما تشوفون 3.3 هنا و5.1 او 5.2 هنا. اذا هذا
كنا شاكين انه خربان، ما خربان الكنترولر مال الفولتيات، ولكن الفولتيات ما واصلة على الكويلات، معناته اكو مشاكل عندنا اعتقد بالمسفتات المنظمة لهذا الجهود. خلينا نفحص المسفتات اللي على الطرف الاخر. المفروض تكون هاي المسفتات، هاي الصغيرة المفروض تكون هي المسؤولة عن هاي الجهود. خلينا نتأكد من هاي الحرارة البسيطة مصدرها اشنو. أسرع طريقة شباب، أسرع طريقة لإيجاد المشاكل اللي مثل هذه أو الشورتات اللي مثل هذه. شوف هسه هنا عندنا الدائرة مع 3.3 وال5 فولت بإشكالية. البورد أعتقد راح يكون سليم بعد ما نجتاز هاي المشكلة. أسهل طريقة لإيجاد العنصر التالف بهاي الدوائر هو حقن الفولت. أكو ذاك اليوم صديق أو أخ بالتعليقات كاتب لي إنه طريقة حقن الفولت مو صحيحة، تشعل لك الأجزاء، تأثر لك على الحاسبة. لا صديقي، إذا كنت تعرف ايش تعمل ابد ما راح تسبب اي اضرار. الفولت لازم ما يتجاوز فولت المكان اللي تخلي ايدك عليها، والامبيرية ما تكون عالية. تفحص بامبير قليل مع فولت مناسب للدائرة، راح يسخن عندك العنصر المحروق مباشرة، تقدر تبدله وتتجاوز الخلل. خلينا نروح تحت الميكروسكوب نتأكد نقيس لكم الجهود مرة ثانية، ونحاول نحصر لكم العطل بصورة اسهل. اي شباب، طبعا بعد ما فحصنا الكارت وشفنا انه قاطع باور او 5 فولت و 3.3 فولت ما موجود على المسفتات الرئيسية مال الدوائر ولا على الكويلات. خلينا نحقن 3.3 فولت على البور سبلايات هذولا ونشوف راح نحصل نتيجة ولا لا. اذا اكو شورت راح يبين عندنا مباشرة، فراح نقدر نعرف العنصر التالف. طبعا عندنا هاي الكويلات واحد منهم 3.3، فراح نعلق الباور سبلاي ونعير الفولتية على 3.3 النص الامبيرية. خلي نص الامبيرية على 2 امبير، هاي 2 امبير، 2 امبير 3.3 فولت. راح نجي على الباور سبلاي الاول، بسم الله، يسحب 0.28. والله يا شباب تقريبا ما اكو شورت، يعني لو اكو شورت كان سحب اكثر، كان الفولتية عندنا نزلت، بس الفولتية بعدها 3.3 والسحب شبه طبيعي. خلينا نشوف خلينا نشوف الكويل مال 5 فولت، ايضا ماكو شورت شباب، ماكو شورت بالدوائر. اذا شباب عندنا احتمال انه يكون الاي سي المنظم نفسه باشكالية. خلينا نروح جوا الميكروسكوب ونشوف المنظم شنو الفولتيات اللي عليه. العفو، خلينا نشوف شنو موديله، نحاول نشوف له بديل ونبدله ونشوف النتيجة. خليكم معنا. نفحص هذا الاي سي، نشوف شنو الموديل ماله. 51 123 اعتقد نقدر نلقيه لهذا الاي سي شباب. خلينا ندور عليه. 51 123. هذا 51 125. خلينا نشوف بديل آخر. أعتقد 25 و 23 نفس الاي سي، بس خلي نتأكد. خلي اشوف الداتا شيت شباب مال الايسيات، وشوف اذا يتوافقون او لا.
شباب بالنسبة للفولتيات والانبوت والاوتبوت مال الاي سي ان مثل ما تلاحظون مطابقة بالضبط. شوف هسه الداتا شيت مال 51 125 وهذا 51 123 نفس الانبوت اوتبوت، وراح نقدر نعوض اي سي بمكان اي سي اخر نفس الشيء، ما راح يختلف عندنا شيء، يعني راح يشتغل عندنا ان شاء الله ما بدون اشكالات. خلينا نبدله سوا شباب. نرفع البطارية مال البايز يسيبها حرارة تأذى. مثل ما تشوفون شباب نظفنا بدلنا الاي سي نظفناه. خلينا نجرب ان شاء الله يكون هو السبب ما غيره. بسم الله. الأرضي موجب 3.3 فولت. 5 فولت. زر التشغيل هذا اعتقد او هذا، ما راح نتعرف زر التشغيل ايمه بالضبط. خلينا نقيس ال 3.3 على البايز. اعتقد شباب المشكلة انتهت، اعتقد المشكلة انتهت. مثل ما تشوفون عندنا 3.3 على الشيبسيت البايز، واعتقد زر التشغيل اذا هذا المفروض يكون عليه 3.3، ما هذا. خلينا نتأكد نشوف الباور سبلايز اللي كانت قبل شوية ما بيها فولتيات، نشوف صار عليها فولت لو لا. هذا مثلا الكويل صار عليه 5، هذا 3.3. حلت المشكلة شباب. خلينا نروح من هناك على الحاسبة ونشيك سوا النتيجة ان شاء الله تكون مرضية. اعتقد المشكلة انتهت يعني. اي شباب
طبعا اعتذر منكم اعتقد بالمونتاج ما راح اقدر اخلي لكم ده بالكاميرا، لانه بعدين لاحظت انه الكاميرا اللي على الميكروسكوب من اثناء تبديل الاي سي ما كانت شغالة. وقفتها لان راجعني زبون، فحتى لا يطلع صوت الزبون بالمونتاج وقفت الفيديو وبقيت بس كاميرا التليفون تسجل. على العموم راح نشوف شلون بقى كاميرا التليفون تكفي يعني. خلينا نشوف النتيجة شباب. مثل ما شفتوا بدلنا الاي سي او الكنترولر الرئيسي المسؤول عن تغذية البورد بال3.3 وال5 فولت بدلناه. باقي لنا على اخر مرحلة هي الفحص. خلينا نشوف ان شاء الله يشتغل عندنا بدون اشكالات. ما احتاج اقعد كل الفلاتات بمكانها. احنا هدفنا نفحص احتمال تكون اكو اشكالات اخرى بالبورد، فنكتفي بهذا القدر. راح اقعد فلكس الشاشة. يكفيني فلكس الشاشة ويكفيني زر الباور. زر الباور هذا زر الباور. خلي نقعد الشاحنة بمكانه. بسم الله. اصلا اشتغل البورد مثل ما تشوفون شباب، لان صفرنا البايز نحن اصلا، فالحاسبة اقلعت اوتوماتيكيا. مثل ما شفتم شباب الكنترولر الرئيسي هو اللي كان خربان، بعد تبديله الحاسبة اشتغلت. ظل عندنا نطبق الحاسبة ونسلمها للزبون. اي شباب طبعا البارحة ما لحقت اطبق الحاسبة، تركتها على اليوم الثاني اللي هو اليوم. بعد كان الوقت متأخر فاضطرينا نعزل. هسه راح نطبقها سوا ان شاء الله. مثل ما تشوفون الغباء مع المصمم يا اخي، عامل السوكت جزء من الشاصي. طبعا شباب طلعنا بخلاصة من هذا الفيديو انه بعد ما تقيس فولت الدخل وتتبع الفولت على البورد تشوف انه المين باور ال او خط الفولت الرئيسي ب فولتية 19 فولت واسطة على كل البورد. تبقى عندك انه عدم عمل الحاسبة يتعلق بموضوع الدوائر الداخلية، دوائر ال5 فولت وال3.3 او ال1.5 الخاص بالمعالج والجي بي يو وبقية هذا مصادر الفولتيات اللي على البورد، يعني الدوائر الداخلية. تفحص دائرة دائرة وتشوف المشكلة راح تكون بواحدة من الدوائر. نحن بعد ما شفنا انه ال3.3 وال5 فولت ما موجودة على الكويلات او الملفات اللي مسؤولة عن الخرج مال الفولت، فحصنا الاي سي وشفنا انه الاي سي يخرج فولت، يعني الاي سي شبه سليم. بس بعد ما شيكنا شفنا انه ماكو شورت بالدائرة نفسها، عرفنا انه اكو خلل بسيط بالاي سي، يعني يخرج فولت بس ما يعبر على يسموه على الدائرة كلها. يعني يصنع 3.3 ويصنع ال5 فولت، ولكن
ما يصدر بشكل صحيح. فبعد ما غيرنا الاي سي مثل ما شفنا النتيجة، البورد اشتغل بدون اشكالات. فاذا عجبكم الفيديو، عجبكم خطوات يعني تتبع الخلل، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى ان شاء الله تصلكم كل جديد بالمستقبل. عندنا مرحلة أخيرة، هستنا نشيك الحاسبة. عذرا، مثل ما تشوفون شباب، نضبط الوقت والتاريخ. شباب نكتفي بهذا القدر لأن الحاسبة جايها تحديث فراح تطول على ما تفتح. الحاسبة اشتغلت بصورة طبيعية، ماكو أي إشكال. وشكرا على مشاهدتكم الفيديو، وتحياتي لكم.